سلاف، اليوم رح نتعرف على وجبات الأكل الأساسية في الثقافة الكردية. في الثقافة الكردية في عنا 3 وجبات أساسية في الأيام العادية، اللي هي تاشتي، تاشتي، فرافين، فرافين، شيف، شيف. أما في رمضان في وجبة أساسية رابعة اللي هي السحور، باشيف، باشيف. ممكن نسأل السؤال بهالطريقة: تاشتي آمادية، تاشتي آمادية. طبعا إذا عم نلاحظ باللغة الكردية ما في سؤال هل أو أداة الاستفهام هل، تماما مثل الحالة الموجودة في اللغة الإسبانية، لأنه اللغة الكردية لغة موسيقية بتعتمد على نبرة الصوت، فما في داعي لاستخدام كلمة هل اللي هي أصلا مو موجودة. كمان نفس الحالة موجودة في اللغة الإسبانية. على سبيل المثال باللغة الإسبانية إذا نسأل هل هو جاهز، عم نقول está listo، está listo. أداة الاستفهام هل غير موجودة، تماما مثل اللهجة العامية، جاهز هو، هو جاهز. نفس الشيء موجود باللغة الكردية. على سبيل المثال فرافين آمادية، فرافين آمادية، شيف آمادية، شيف آمادية.